السلام عليكم ورحمة الله. شفنا في التسجيل السابق كيفاش نزار يتهرب من الضرائب، ما يحبش يخلص فيها، كاش يخلق عدة شركات. كانت شركة SLC اللي تخلقت في الجزائر، واللي مقرة في شارع محمد القادوش في حيدرة. ومن بعد راح جاب ديفونا دي شركة فرنسية مقرها في موناكو. ومن بعد شرى النص تاعها 50%، شرى 50% من شركة ديفونا، لأنه تشوف مع الأول كان دار شركة ديفونا ألجيري، يعني وكأنها فيليال تاع هذيك الشركة الفرنسية. ومن بعد ولا نحى ديفونا ألجيري، ولا ديفونا الشركة الفرنسية لما شرى 50% تاعها. وتشوفوا في المراسلات كيفاش ملي كان ديفونا اكس الجيري ولا ديفونا ديريكت ومن SLC، والمحامي يشكي على SLC يقول علاش ما حبوش يجدوا لها الرخصة ويعملوا في الشونطاج وكذا. لا علينا، هاد الشركات كامل. وكاين شركات اخرين هكذا باش يدير ان اكران ويدير يخلق الجو اللازم باش يقدر يهرب الدراهم من الجزائر لفرنسا، لانه هو يخلص غير بالدينار، دراهمو كلها بالدينار. منين راح يجيب دراهم باش يشري لك ابارتمان في برشلون، ويشري لك تيراسي 1000 متر كاري، ويشري لك في مونبوليي، ويشري وعنده في فرنسا، عنده بارتو. وحاب يشري ب 400 ألف فرنك سويسري في 2011 في سويسرا في جنيف نهار اللي حكموه. دونك السيد يبيت في الاموال يهرب فيها. كيفاش؟ هذيك الطريقه. دونك ديجا ثلاث شركات. هو ديجا في نهار اللي داروا هذه الشركه هذه ما عندهم حتى علاقه بالتكنولوجيا العصريه. نسيبهم ولد خالت ولاد نزار، مغزي حمزة مولود يعيطوا له حمزة. هذا وليد قسنطينة، درس نجح، مشى للولايات المتحدة الأمريكية، عاد يدرس ليه أستاذ جامعي ولا باحث، وعاد يخدم مع الناسا. هاد القصة تاعو وكيفاش صاب روحو مع نزار وصاب روحو برا نحكيها في تسجيل آخر باش ما نطولوش عليكم. غير حاوز مغزي ودار الشركة هذه SLC مع ولادو، فيها تزوير طبعا، فيها تزوير. والقضية راهي امام محكمة تعبير مراد رئيس، وامام محكمة في أمريكا، حكاية التزوير هذه. لا علينا. سي لطفي نزار كان يعرف واحد يقول له برونو فوفون، تكلمت عليه في تسجيل سابق. هذا فيتنام من اصل فرنسي، من اصل فيتنامي. عرفوا على شركة تاع تيليميديا اسمها تيليميديا كوميونيكيشن، شركة فرنسية مولاها اسمه بيير غيليرمو. هاوليك على الصورة. هنا راهو في الصورة هذه في مجلة اسمها انتربروندر، اللي عملت له مقال إشهاري بعد ما جا فتح الشركة ديالو في الجزائر بفضل شكون؟ بفضل سي نزار. وسمى شركة نيوميديا. هاي شركة جديدة زيدوا لها. عندنا SLC، عندنا ديفونا ألجيري، بعد عندنا ديفونا توكور اكس ألجيري راحت، هازنا نيوميديا. وهذا السيد هذا يعملوا له مقال يكتبوه له في هذه المجلة، وين سألوه يقول لك هذا كيفاش يعني قدر نجح يعمل شركة في الجزائر في قطاع الاتصالات اللاسلكية، في حين انه العمالقة
مثل فرانس تيليكوم بويغ وغيرهم واس اف ار وغيرهم ما قدروش. يقول لك الجي il réussit à installer Numidia au nez et à la barbe des géants du marché France Télécom, Bouygues et les autres. وعلاش؟ لانه هو متفاهم مع سي نصار يحلوا البيبان باش تولي فيها دوبل فاكتوراسيون. تولي فيها دوبل فاكتوراسيون. وسي نزار يعمل شركة واحدة أخرى ثانية في فرنسا، سوسيتي إكران، ما تسمى شركة وهمية، سوسيتي إكران، عنده لادريس، عنده كونت بانكير ويبعث فيها الدراهم وبس، ما عندوش أكثر من هاك. هذا سوسيتي إكران تاخذ النص تاع الدراهم اللي يمشيو لشركة تيليميديا، زيدها دونك نعرفو شركة تيليميديا هذه تاع سي بيير غيليرمو. العملية تم كيفاش؟ انه من المفروض وحسب كراس الشروط نزار يحط 6 تاع اللي يسموهم لي سوفت سويتش. السوفت سويتش هذه يدير 6، واحد في كل ولاية، 6 ولايات. هو شرا واحد ب2 ملايين كما دار ديجا في التسجيل السابق، وحطوا في باريس عند شركة بيير غيليرمو. حطوا في باريس عند شركة بيير غيليرمو هذايا تيليميديا. حطوه عند ويسجل ويحسب غير لي زابيل اونترون، يحسب غير لي زابيل اونترون ويفاكتوري. ولا فاكتور طبعا مضخمة، نص بيير غيليرمو ونص ليه. وزادوا دخلوا باش يغلغل مليح مليح العفاف، يغلغل مليح مليح. زادوا دخلوا واحد يقولوا له ديديي فونتان، هاوريك على الصورة. شوفوا ديديي فونتان هذا جا حل شركة في الجزائر سماها كونساي دو سوليسيون تيليكوم، مقرها في 29 ناج 8 نوفمبر في المرادية. وهذا بدا يخدم معه السيد. في نهاية الأمر خدم معهم، ولكن صار بلي الحكاية فارغة، صار الحكاية فارغة. ايوا بعد عام ونص بعث لهم برية وكشف الباسكا، وهاي البرية قدامكم نقراها لكم بالفرنسية. ماشي يخرجوه ب 0.0، باسكو درك في الشركة راهو عنده 0.80 84 ولا 70، لأنه هو ملي كان عنده 55% خرجوه صحراء وزوروا الورق. وهذه قلنا نديروها في التسجيل وحده باش ما نخلطها لكمش. ومن بعد عطاو 5%، ومن بعد هادو كل عام يطلعوا الكابيتال. اليوم الكابيتال تاع اس ال سي راه في 8 مليار، وبالتالي هو كون ما يقدرش يشارك في لوغمونطاسيون دو كابيتال ينقصوا له لي بار تاعو. فوالا واش يقول لهم هذا سي ديديي فونتان، يكشف لهم كلش. ومن 2006 هذا يكشف لهم، لأنه اللي بدات تاع شركة الوهمية سوسيتي إكران دوبل فاكتوراسيون، تجيب دير ملتي ميديا في الجزائر و دير نيو ميديا، سمعت تسمي شركة نيو ميديا. بدا فيها التلغليغ كما يقولوا عندنا، بدا التلغليغ. السيد واش يقول لهم؟ قال لهم سادتي،
ماشي هذه ده من هنا سي أنور. واش يقولهم سي ديدي فونتان؟ أنا نحط لكم الرسالة بالإنجليزية ونقراها لكم بالترجمة بالفرنسية وبالعربية. يقولهم سادتي c'est quelques mots juste pour rétablir ce qui s'est réellement passé et quelle est la vérité. هذه بعض الكلمات بعض الأمور باش نرد الأمور إلى نصابها ونعطيو الحقيقة حقها. سمعت ونقولوا واش اللي صرا بالضبط. Quand je travaille pour régler le partenariat entre Télémédia, ses partenaires et SLC et que je signe la lettre d'intention avec Daniel Deveau, des Deveau, je n'ai pas menti. قال أنايا كي خدمت باش ندير بارتناريا شراكة ما بين تيليميديا و اس ال سي نضيت رسالة تاعي ماشي كذب. Je n'ai pas menti parce que j'étais définitivement convaincu que tous les actionnaires de Télémédia Algérie m'ont dit avoir la capacité d'apporter rapidement 3 millions d'euros cash, de commander un soft switch d'opérateur de classe, une VoIP pleinement opérationnelle, la solution clé. Et tout cela promet. D'ailleurs, j'ai dit exactement la même chose à mes amis René et R, pour les convaincre de me suivre en Algérie. Comme أنايا كنت مقتنع باللي الشركاء تاع تيليميديا الجيري اللي هي نيميديا اللي فيها نزار وولادو ودخلوا هذا الفرنسي اللي قلت عليه بيير غيليرمو. دونك يقول لهم احنا يعني كنت مقتنع، السيد كان مقتنع باللي باش تجيبوا 3 ملايين كاش وتشريو بسرعه السوفت سويتش الاخر والفي اي بي وتبدا الامور يعني تخدم، لانه لي سوفت سويتش من المفروض يكونوا 6 في الولايات، في 6 ولايات جزائريه، ويكون يخدموا الجزائر ابير اونترون اي سورتون. يقول لهم de janvier à juin 2006, j'ai découvert que tout était de la merde. يقول من جانفي حتى جوان 2006 فقط بلي كلشي خرطو. تبزدس واسيدي عن بالو الصحراء هما هنا. Plus récemment, en lisant de temps en temps le forum Télémédia sur le site Boursorama, interview de Pierre Guillermo, articles, etc., j'ai pu vérifier que le PDG de Télémédia était un vrai granteur, s'appropriant faits et résultats et gagné par d'autres. J'ai découvert que Deveau n'était que le marié du président de Télémédia, à qui est entièrement subordonné. J'apprends aussi pire encore sur la façon dont Guillermo a gagné son argent. هذا غيليرمو تيليميديا وكذا كلشي هفان خروطو في الخروطو. يقول لهم انايا غير كيما دخلت على الفوروم تاع تيليميديا وعلى لو سيت تاع بورسوراما، قريت انترفيو تاع غيليرمو لي زارتيكل تاعو، منهم هذاك الانترفيو اللي وريناه لكم، هذا عاوديك باش عاودوا شوفوه. هذا انترفيو هذا يتكلم عليه، يقول لك بلي راهو دخل الجزائر وغرب. هذه المجله، هذه مجله اسمها انتربروندر تاع اشهار، تخلصها يكتبوا لك واش حبيت، يكتبوا عليك واش حبيت. هاي ديك دونك قال لهم فوالا هاو هذا لما قرا الانترفيو تاع غيليرمو وشاف
الاخرين تاوعو لي زارتيكل تاوعو، قال فهمت باللي المدير تاع تيليميديا تاع غيليرمو سي ان فري كونتور، راجل يحكي، سي ان فري باراتينور كيما نقولو، هذا لا ويدي ليه وينسب ليه سمعت اشغال ولا نتائج وكذا اللي داروها الاخرين، اللي حقوها الاخرين، هو ينسبها ليه. واكتشفت انه هذا دوفو ما هو الا يعني واحد من التوابع تاع الرئيس تاع تيليميديا، وهو على كل حال منبطح ليه الاخر. يقول لك جي ابري بيغ انكور سور لا فاسون دون غيليرمو، قال لك وسمعت عرفت اكثر من هك عن الطريقه اللي غيليرمو هذا ربح بها دراهم. شوف مع شكون دايرين شراكه، سي عائله نزار. شوف مع شكون، هاو يقول عليه قاوري هذايا بن عمو، يقولهم وانا كنت اول ضحيه تاعكم في هاد الشراكه اللي داروها اس ال سي وكذا. Je travaille depuis 1 an et demi. J'ai fermé mon entreprise en France, perdu le salaire de mon conjoint et le mien. خدمت معاكم عام ونص، غلقت الشركة تاعي في فرنسا، وخسرت الراتب ديالي وديال الزوجة تاعي، سمعت لماش غيان كان انورم غاسبياج، اهدار يعني كبير تاع مال ومجهود وكذا. يقولهم على جال تيليميديا وشركائها، لانه هذا ما يقدرش يذكر النزار ولا اس ال سي، لانه كانت الشركه تاعو موجوده في الجزائر ذاك الوقت، ولكن انا راح نتصل به السيد هذا وراح يعطي لي كلش. هذا عنده شركه تاعو كونسي دو سوليسيون تيليكوم، جات مقرها في 29 نهج 8 نوفمبر في المراديه في الجزائر. دونك قال له تيليميديا اند كو وجماعتها، قال لهم بيوم جو دوا ريكومونسي ا زيرو، لانه السيد عم بالو دعوه سيريوز. قال لهم ديزولي لي غا جو فوز اي مي دون لا ميرد مي سيتي انوسون. قال لهم سمحوا لي كشفت لكم الحاله بصح راني بريء، لانه كشف لهم جو مي دون لا ميرد. Ne laissez pas les frères de télémédias m'utiliser comme, mais réglez vos comptes avec eux qui sont vraiment responsables de la situation. Tous ceux qui ont pu apporter ce qu'ils ont pu. قال لهم جماعة اللي يخدموا في تيليميديا ساعات، قال لهم ما تخلوش خاوتكم تاع تيليميديا يستعملوهم، لأنه في تبييض أموال، في هكذا ساعات كوم حط 3 قال لهم مي صفيوا حساباتكم مع اللي هم المسؤولين الحقيقيين تاع الوضع، تاع الوضعية. شكون المسؤولين الحقيقيين؟ شكون اللي حابين يديروا سوسيتي اكران؟ شكون اللي جايبين شركة وهمية حطنا في الجزائر اسمها الميديا؟ شكون اللي بيض في الأموال؟ جواب معروف. إذا نكشفهم صاحبهم شريكهم، قال لهم ودرت كلش على جالكم، ودرت كلش على جالهم. هذا سي ديدي فونتان. هاوليك كيفاش لو سيركي يعدي بليزيور سوسيتي، لأنه وعلاش ديدي فونتان خرجوه صحراء وندم وصاب الآخر، على خاطر صابو باللي كي جا حل الشركة تاعو في الجزائر عادو ما يحتاجوش شركة في فرنسا، وهو على نيتو راح جا حل في الجزائر وعملو باش يخدم معاهم في الجزائر وكذا. منا السيد صاب روحو عام ونص ما دا والو وفيط كما قال لهم. فوالا سي بيير غيليرمو هذا
اللي في الأصل كان ممثل مغني يسلف صوته في الأفلام، يستعمل صوته، يعمل دوبلاج دو فوا، يبرات سا فوا كما يقولوا بالفرنسية، يبرات سا فوا ا دي بيرسوناج. وفي سنة 1983 اللي خلق هذه الشركة تاع تيليميديا، خلقها في 83. 2014 غلقها. مع شكون عاد يخدم نزار بين 2014 حتى لوين غلق 2019؟ مع شكون كان يخدم؟ مع الشركة الوهمية تاعو. تسمع ولاد راهم يروحوا له غيطة ديريكت ليه. شوف شحال مد هذاك باش يبدا روحو هو، باسكو بدات تطلع الحاسة. فوالا كيفاش سي نزار يدير شبكة تاع شركات، شركة وهمية في فرنسا باش تاخذ اون بارتي دو لا فاكتوراسيون. كان عنده تقريب يعني كل شهر كيفاش خرج 200 مليون اورو، انه كل شهر يخرج 100,000 200,000 30,000 50 بالخطرة على حساب شيفر دافير. هذا يقدر يخدم 100 مليون باش شرى الابارتمانات وشرى الاراضي، وراه استثمر ودار شركة في اسبانيا. هذه حكاية 200 مليون كان تكلم عليها نيكولا بو تاع موقع موند افريك، وتابعوا قضائي النزار وقال له اثبت لي. انا نقول له يتابعني قضائيا ونثبت له. شفتوا كيفاش؟ انا نقول له تابعني قضائيا، انا نثبت لك، انا نثبت لك. تابع قضائيا، تابع قضائيا نيكولا بو. نيكولا بو ما كانش عنده هاد الوثائق، ما هكذا ديريكت، لان في هذيك كان عبد الصمار دار موضوع كتب على، كان ذاك الوقت تكلم عليه عبد الصمار، دوك ما عادش تكلم عليه. كل واحد يشوف واش اللي يخرج عليه. المهم كان ما عندوش الوثائق، هو رفدها على عبدو وحطها عنده، بعد يحوس ما صارش لي بروف. انا سي محمد لي بروف راهم هنا. مازال كاين وثائق اخرين، باسكو انا كي نتيري الكرتوش ما نفرغش الشارجور ديالي، مع الشارجور ما نفرغوش، نخليولك لا سوريس سور لو غاتو. نروحو للعدالة، وفي التسجيل القادم بالوثائق تاني نوريكم كيفاش عائلة نزار يقسموا بيناتهم الملاير، يقسموا بيناتهم الملايير. السلام عليكم ورحمة الله.